تدري أكبر أمنياتي ودعوتي اللي بكل صلاتي، إيدك بإيدي وابنه هيش تخلص كل حياتي. شوفوا، صار لي أسبوع أقرأ كتاب اسمه ما هي الردود المؤلمة للشخص الذي أوجعك. تمام، حفظت كل الجمل وجاني مسج شلونك وكان ردش داخلكم هواية. مشتاق لك قد البحر قد السما وقد الناس، مشتاق لك قد